واحد الكرغولي جزائري ودبو تقبة ام حسن، فهمتي؟ صيفطاتو امو في ديك القافلة ديال الصمود اللي عامرة بالغموض، فهمتي؟ تسحابيه، فهمتي، شي خرجه هذيك هي، وعمرات ليه ال sac à dos بالبيض مسلوق وال pâtes ديال السردين شي حاجات، فهمتي، اللوازم ديال البالك ديال الخرجات. بدا غادي في الطريق، سير الله، صيفطات مع الله يعاون، ركب في ال car تا هو معاهم وغادي في الصمود وتيغنيو في ديك الاغنية ديال الصمود: صمد ركطه جوخي خبا الكتشي او سيتينيك فتخيري اوه يا تا سو يا سو. غادي ناشطين ويتقلب بمهم ال car، وجاو دوك الوقاية المدنية ديال ليبيا، قالوا مش جايين اليوم، راه دايرين خرجة، فهمتي؟ هو شتفو لهم تما خوت، راه بغا يجيني الناس وتنهتر دابا وبانو كرغل. يا ناض هذاك خونا تزقل، فهمتي، داك البعلوك، يا سافر رجع لبلادك. قال لهم راه غادي الصومال. قال لي واش عارف؟ قالوا لي واش عارف شنو هو الصومال؟ قال لهم واه، فهمتي، دوك الجبال العالية، فهمتي، وحداهم واحد الشلال. هادشي اللي قالوا لينا في بنو كرغل. وقال لي رجع رجع، راه غادي تموتوا تما، اش من صومال. وان ما بغاش يرجع، شدو امهم يغتصبوا كاع من ليبيا وجر، فهمتي، تا الشينو ويرجع لبلادو. قالت لي امه عمر الصمود كي قال لها صامدون، ولكن عرفتي الترمادي ولات عندي خصها بوميدون يا.